طبعا انا ما سلمتوش بدون ضابط، لا هو في ضوابط كتير في باب المقاومات الاقتصاديه، ده تاني باب على طول بعد المقاومات بعد الباب الاساسي. بالنسبه تم اللي انا كنت شايفه من تعاملنا في لجنه التنفيذ كان الشغل كله كان على نقطتين: الحريات وما يحفظ كرامه الانسان. دي كانت اهم نقاط كانت اللجنه كلها بتعمل عليها. بالنسبه للمقاومات الاقتصاديه زي ما قلت لحضراتكم، انت حضرتك بتتكلم في عيش، بس عيش بدون تعليم ملوش لازمه. تمام؟ عشان كده احنا حطينا 4% من الناتج القومي التعليم الاساسي. يا فندم حضرتك اقرا بس الماده وتعرف ان هم نفسهم قالوا مش كفايه. انا ثواني انا هقرا حضرتك نص الماده عشان ما نختلفش. وانا اقول لسيادتك نص الماده بتقول ايه؟ انا هقول لك نص الماده. مين اللي بيقول مش كفايه 4%؟ ما بيقولش يعني عايز ايه؟ مش يا فندم ده 4% دي البدايه. ده الكلام اللي اتقال. امسك البطه ده راح هجيب اصحابي في العربيه. يعني هو في كل النصوص اللي في الدستور هم اضاف التحدث عن 10% من الناتج القومي. 4% دي بالمناسبه تقريبا 100 مليار. نجلاء مين؟ مش حاجه صغيره. بس لما قال 4% من الناتج القومي قال ان 4% دي بدايه وان هيتم تصاعد تدريجيا للوصول للمعدلات العالميه. يعني هو قال ان اقل حاجه 4%، هي مش السقف بتاع 4%. اهو دي كويس. وغير ال 4% بتاع 4% لا واحد بس خدها اهو. تعليم وجامعي. في 2% للتعليم الجامعي، في 1% للبحث العلمي، في 3% للصحه. الصحه كده كان اشمعنى بس عندك عشان الاضاءه مش كامله كمان. المواطن مننا يروح المستشفى يقول له بيطلع هات شاشه الصيدليه مع انه هو في المستشفى. النقطه الاهم بقى في ماده الصحه، انا اسف انا برضه خرجت من الموضوع، انا اسف. النقطه الاهم في ماده الصحه ان انا عندي في تجريب لاي مستشفى هيتوجه اليها اي مواطن في حاله طوارئ، والمستشفى هتوفر استقبال معهوش فلوس. بمعنى لو لا قدر الله انا في المستشفى حصل لي حادث، جيت ادخل المستشفى اقول لك 5000 ديبوزيت وانا مش معايا، قلت لهم ما معايش برضه مش هدخلوني المستشفى كده وحط القانون. ايوه معاكم شويه يعني. تمام؟ طب قول عايز ايه؟ الجزئيه بتاعت الاقتصاد اللي وضع او اللي تم النقاش، ان حضرتك طالما كنت معانا في لجنه الاستماع كنت عارف كل ماده هنا يا جماعه في الدستور مش لجنه الخمسه بس، لا كان بنتكلم عن الماده الاقتصاديه الخدمه تعبانه بس ويقعدوا معاهم مره واثنين وزراء سابقين في الاداره المحليه وفي التنميه المحليه علشان يعرفوا يسوقوا المواد. في حركات. انا حضرتك بنتكلم عن الاشتراكيه بس كلمه الاشتراكيه ممكن تكون جديده للبعض. تمام؟ ككلمه يعني انا ما كنتش ما نقدرش نحط الاشتراكيه كعنوان. كله هيدعي. بعض يقول لك لا الاشتراكيه دي ازاي واحنا في زمن متغير وبيقول كلام زي كده. تمام؟ هي الاشتراكيه هي اللي النهارده الاشتراكيه المعتاده هي اللي النهارده نهضت باقتصاديات دول في امريكا اللاتينيه بقت من اعلى اقتصادات العالم بسبب الاشتراكيه الاقتصاديه. الاقتصاديه المعتاده زي ما كانتش والله يا فندم انا هقول لسيادتك على طول عشان كده احنا دايما بنتكلم عن مجلس الشعب هو دوره اهم من دور لجنه ال 50 لان كل ده هيتم تعديله. في كان حتى احد الاساتذه كان قال برضه ان عبد موسى قال ان مجلس الشورى هيرجع. لا ده ما اتقالش. لا فعمل لجنه ال 50 من يوم ما اللجنه اتفتحت واحنا عارفين ان مجلس الشورى بطل لحد قبلها بيوم او باثنين وابتدى الشباب الصغير يتحرك. افصل شويه هيظبط لي وقف يا باشا. ابتدى الشباب الصغير انا ما بعرفش اعمل والله ما بعرف انا بقى على كده هو زي ما انا عملت. حاول العب انت في الحاجه شوف. خلي بالك الاضاءه ضعيفه برضه. هو يعني بس انت عندك واضح اكتر من عندي. الكاميرا دي كام؟ 23 19 يعني فعلا كان في الكاميرا دي كام ميجا بكسل؟ 12 12 ميجا بكسل؟ انا عارف كام. تمام هو احنا لحد قبلها بيوم واحد كنا كلنا عارفين ان مجلس الشورى موظفين مجلس الشورى كانوا عارفين اللي اتفضل مش سامع. عيني يا فندم. اتفضل يا قمر اتفضل تحت امر حضرتك. لا يا فندم
لا يا فندم، في نص دستوري بيقول تلتزم الدوله بالقضاء على الاحكام الحكوميه. انا طلبنا، احنا كمجموعه شباب في اللجنه طلبنا من عمرو موسى تحديد نطاق زمني، قلت له انهي لي المشكله دي في 5 اتفضل يا سنين، فندم. خليها 10 سنين. قال لي لا، انا مشكلتي كلها معاهم في النطاق الزمني. بس مش جاي العدل. والله باقي 2 بس انا محتاجهم. اقول لحضرتك ما- يعني في هشوف لحضرتك، في العربية هجيب لحضرتك بعدين. حاضر. خد امسك دوت وصور شادي. وانت هتروح فين؟ امسك بس، ما انا واقف جنبك اهو. يلا طب استنى بقى في اللي انا ده جو، انا عايز منك كده. تاني غير الاولاني. راح فين؟ انت بتصور بيصحى. خلاص احنا صورنا لا يا فندم، انا قلت لسيادتك لا، انا طلبنا تحديد نطاق زمني للقضاء على مشكله محو الاميه ومشكله العشوائيات. سيادتك انا لو سالتك سؤال دلوقتي بقول لك ايه؟ تاخد مني وقت قد ايه؟ لا من جاي البيت اسكندريه عشان لو في حاجه ضد جديدة. الحاجه. ماشي. شوف انا ما كان الكلام لا، هي القصه كانت كلها في النطاق الزمني. لازم نسمع دكتور مدحت نجيب رئيس حزب الاحرار ملك القاهره. خدها يا بسيوني. بسم الله الرحمن الرحيم. وبين سعيد